السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا على خير إن شاء الله. في هذا الفيديو غنكمل معكم الجزء الثاني ديال الفيديو اللي كنت بديت معكم بالنسبة لا ليتر دو ريميرسيمون. باش الكومبلين ديالكم غتحط لكم رسالة من ديك الرسائل بربعة اللي كنت درست معكم في القناة. راه حاطة بزاف ديال الفيديوهات على كل نوع من الرسالات. لا ليتر دو ريميرسيمون كلشي كاين عندكم تما في القناة، دو دوموند d'autorisation, la lettre de vœux, la lettre de présentation, ou on dit parfois on peut dire ouverte, la lettre d'invitation aussi. Donc وحده في هاد الرسائل غتحط لكم. Donc je vais compléter avec vous les questions. Donc on a arrivé ici. Donc la troisième question. Déjà هادشي الاخر شرحته في الفيديو اللي قبل. Troisième question, répond à l'invitation suivante par une expression. Répond à l'invitation suivante par une expression d'acceptation convenable. دونك هنا غادي تجاوب على هاد الدعوة هادي، شي واحد عرض عليك وغادي تجاوبو بالقبول بنعم. الا قالك une expression de refus غتقولو لا. d'acceptation يعني غتقبل الدعوة، de refus غترفض الدعوة. الا قالك كتب ريبون صافي غديرهم بجوج، دير الرفي وغدير لاكسبتاسيون. هنا je t'invite à assister à une conférence organisée par notre club d'environnement demain. je t'invite شي واحد قالك انا كنعرض عليك انك تحضر غدا المؤتمر، غدا الاجتماع اللي منظمينه في هذاك الكلوب، النادي ديال البيئة غدا. دونك هنا قالك خصك دير لاكسبرسيون داكسبتاسيون، يعني خصك تاكسبتي لانفيتاسيون. Donc, il est un ami, tu vas lui dire donc une expression familière en général. Par exemple, oui, avec plaisir, d'accord, c'est avec un grand joie, donc c'est comme ça. Donc, c'est ça, qu'il n'a pas dit que c'est d'une langue courante en général, on peut dire une langue à l'écrit, c'est pas à l'oral. Donc, بحال مثلا غتقولو ce sera avec là ce sera un immense honneur, ce sera un immense honneur pour moi، غيكون شرف كبير ليا pour moi d'être parmi vous demain، d'être parmi vous demain. بحال هكا مثلا يكون شرف كبير ليا اون دي بوين، يكون شرف كبير ليا انني نكون معكم غدا. دونك بوين هنا وهنا تكون ماجيسكول ويكون عندكم الكلمه صحاح نقطه مضبوطه مكموله. الوغ كيسيون 4، الا قال لكم مثلا كندير لكم اون اكسبرسيون دو ريفي باغ اكزومبل، مثلا غادي تعبروا على الرفض، ما بغيتوش مثلا تحضروا اولا ما قدرتوش تحضروا. باغ اكزومبل اذا كان انامي غتقول له الوغال، غتقول نو dommage j'ai beaucoup de travail à faire par exemple. non je peux pas. الا كان مثلا شي واحد يعني ما يعني كتعامل معاه باحترام باغ اكزومبل، غتقول له على حسب لا سيتوياسيون اللي بيناتكم، غتقول له je me vois dans le regret de décliner votre invitation. je me vois dans le regret de décliner dans votre invitation. Par exemple, pardonnez-moi s'il vous plaît, je peux pas. Par exemple, il y a beaucoup d'expressions. كنتمنى تكون فهمتوا شنو قلت دابا. دونك هنا 4 élabore ان énoncé. كتب واحد لينونسي. شنو هو لينونسي؟ يعني هو ديك لو ديسكور، داكشي اللي كيتقال في ديك اللحظه en même temps. يعني لينونسي اون جينيرال كيكون فيه البريزون د لانديكاتيف ولا حتى الفيتور، يعني داك الشخص غيهضر شنو غيقول في ديك اللحظه على حسب هاد لا سيتوياسيون هادي اللي عنده. شوفوا هاد الاسئله 3 و4 5 اما يجيكم بحال هكا، اما يجيكم على شكل طابلو سيتوياسيون انونسي. بحال دابا مثلا سيتوياسيون ها هي، نتوما تكتبوا لينونسي بحال دابا هي هادي السيتوياسيون، شي واحد عارض عليك لينونسي ها شنو قال. هنايا سيتوياسيون ها هي، انت شنو خصك تقول له ولا شنو غيقول هذاك اللي غيهضر. هذا هو بحال هكا، اما غتحط لكم هكا اما بحال ديك الطابلو اللي عندكم في الكتاب.
Élabore un énoncé qu'on peut utiliser dans la situation suivante. Karim invite un de ses amis à participer à la conférence organisée par le club. كريم عرض على واحد بصحابو باش يحضر المؤتمر اللي نظموه في داك النادي. اذا الا كان صديق بطبيعه الحال غادي يهضر معاه اون لونغ فاميليير، ما غاديش يدير مع داك الاسلوب ديال الاخر. سيما يقول له qu'est-ce que tu dis si tu participes par exemple si tu participeras à la conférence organisée par le club. Par exemple, là, je te propose de participer à la conférence organisée par le club. بحال donc هضر معاه ولا je t'invite. كنعرض عليك غدا je t'invite demain de participer. Donc il y a beaucoup de formules à dire. Donc غيقول له كريم غيعرض على صاحبو شنو غيقول له. يقول له مثلا je te propose, donc هذه majuscule, je te propose, je te propose de participer à la conférence, de participer à la conférence هادشي كلشي مكتوب حداكم organisée par le club. صافي بوان سالينا ولا نقطة نيت. Cinquièmement, imagine une situation de communication qui peut correspondre à la situation. Imagine une situation de communication. تخيل مثلا واحد الحالة ديال التواصل qui peut correspondre à la situation suivante. عندنا هنا une situation، حنا غادي نتخيلوا شكون اللي قال هاد الهضرة ولمن قالها. حنا غنتخيلوا هذا هو لينونسي. دابا حنا عندنا ان لينونسي هنا، لينونسي اون جينيرال هنا انا خصني انا ندير هكا دي كيمي. علاش؟ لان هذا سي ان لينونسي. هنا خصني ندير دي كيمي، سي ان لينونسي. كيكون شي واحد كيهضر هنا هذاك اللي هضرها وها شنو قال، ولكن شكون اللي قال هاد الهضره ولمن قالها. Je peux utiliser ton téléphone portable pour appeler ma mère. واش نقدر نستخدم التليفون ديالك باش نهضر مع ماما. Par exemple, Malak demande l'autorisation d'utiliser le téléphone. Autorisation d'utiliser le téléphone de son ami pour donc كنقولوا شكون اللي هضر معاه من هضر donc وعلاش. donc il a demandé l'autorisation d'utiliser le téléphone de son ami pour appeler sa mère, دونك كنتمنى يكون هادشي واضح اللي درت معكم هنا. الوغ لان هاد الفيديو ما كيوصلش دغيا، دونك غادي نحاول ندير لكم الجزء الاخر ديال الانشاء هنايا في فيديو واحد اخر اللي تا هو موراه غنحطوه ان شاء الله مباشره. الوغ كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درت. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والنجاح والاستمراريه. كنتمنى انكم تكونوا كتشجعوا القناه دائما وكتكليكيو على جيم، تشاركوا كذلك باش يوصلكم اي جديد حطيتو. بون كوراج اي ابيانتو. بالنسبه للناس اللي طلبوا مني العلوم الطبيعيه، انا ما كنديرش العلوم الطبيعيه، يعني ما درتش تخصص في العلوم الطبيعيه. نقدر ندير معكم الرياضيات قلت لكم اولا الفيزياء. ما بالنسبه للعلوم الطبيعيه ما نقدرش، يعني كنفهم ولكن ما نقدرش، ما عنديش انا لي التكنيك بحال الاستاذ ديال العلوم الطبيعيه باش نقدر نخدم معكم. كنتمنى لكم التوفيق وفيديو جديد ان شاء الله.